العالم يتغير من حولنا وأغلبنا لا يعلم حجم هذه التحولات الضخمة. فإذا قلت لك عزيزي المتابع، ما هي أكبر شركة لصناعة السيارات الكهربائية في العالم؟ أكيد سيتبادر إلى ذهنك شركة تسلا الأمريكية التي يملكها الملياردير إيلون ماسك، وهي تعبير عن التفوق التكنولوجي الأمريكي والغربي عموما في العالم في هذا المجال. ولكن هذا ليس صحيحا، فأكبر العلامات التجارية لصناعة السيارات الكهربائية في العالم أصبحت من نصيب الصين منذ بداية سنة 2024. إنها شركة BYD، والتي تحب أن تصف نفسها بأنها أكبر علامة تجارية للسيارات الكهربائية في العالم. فلقد تفوقت شركة BYD الصينية على تسلا كأكبر بائع للسيارات الكهربائية في العالم لهذا العام. فحتى لو لم تسمع عن شركة BYD من قبل، فمن المحتمل أنك ركبت في إحدى سياراتها. وهذا التحول الغير المسبوق في صناعة السيارات يوحي بانتقال الهيمنة التكنولوجية من الغرب نحو الشرق. ولهذا قام الاتحاد الأوروبي وأمريكا بالعديد من الخطوات العدائية تجاه الصين ليحموا أنفسهم نسبيا من هيمنة التنين الصيني المتنامي. وبالتالي ما هي قصة صعود BYD أكبر منتج للسيارات الكهربائية في العالم اليوم؟ وكيف تعاني الشركات الغربية لوقف تقدم هذه الشركة؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. أنا حمدي القروي، برنامجكم عرب شو بلس. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المشاهدين بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد. وتتميز شركة BYD بانتشار مبيعاتها في أغلب دول العالم، وهي موجودة في كل دول العالم عبر حافلاتها وسياراتها، والتي ليست السبب وراء تفوق شركة BYD على تسلا فقط، بل إنها ثمرة تفكير استراتيجي طويل المدى من جانب شركة BYD نفسها. كما تعمل الحكومة الصينية على إعداد الصين لتكون اللاعب العالمي المهيمن في مجال نقل السيارات الكهربائية المستقبلية. وركزوا معي في المصطلحات، حيث تقصد الصين ليس أن تكون رقم واحد في العالم في صناعة السيارات، بل يجب أن تكون مهيمنة، أي يوجد فرق شاسع بينها وبين أقرب منافسيها. وهذا ما نجحت فيه الصين في هذه السنة. والصين مصممة على هذا التوجه لأن قيمة المركبات الكهربائية التي ستنتج بحلول 2027 ستبلغ قرابة 9 تريليون دولار. وهذا يعني أن هذا السوق أكبر من الاقتصاد الألماني بأسره بمرتين. ولعلمكم ألمانيا أكبر اقتصاد في أوروبا، وهذا يعطيكم فكرة عن حجم هذا السوق. وإليكم أهم 3 أشياء جعلت BYD بمثابة ملك متوج على عرش المركبات الكهربائية على مستوى العالم. فأول سبب يعود إلى الحكومة الصينية التي لعبت دورا كبيرا في صعود BYD. ويمكن القول أن العالم لم يشهد شيئا كهذا من قبل، حيث يقدر الدعم الذي قدمته الصين للشركات صناعة السيارات الكهربائية على 10 مليارات من الدولارات. فلقد منحت بكين ما يقدر بنحو 30 مليار دولار من الضرائب على شكل إعفاءات للصناعة منذ سنة 2010. ومن المرجح أن يرتفع هذا الدعم ليبلغ 97 مليار دولار أخرى بحلول 2027. كما تتبع الصين في الواقع نهج الجزرة والعصا تجاه شركتها، حيث حددت أهداف إلزامية لإنتاج السيارات الكهربائية لصناعة السيارات الصينية، ولكنها تقدم أيضا قروضا أرخص وأراضٍ أرخص وإعانات البحث والتطوير لجميع صانعي السيارات الكهربائية وشركات تصنيع السيارات الكهربائية. لقد كانت شركة BYD مستفيدا كبيرا من أنها لا تزال تبيع معظم سياراتها الكهربائية في سوقها المحلية، ولكن بالطبع استفادت تسلا أيضا من الدعم الصيني. وهذا السبب الثاني لصعود شركة BYD، لأنها طورت من نفسها وقدرتها الإنتاجية. أما السبب الثاني الذي جعل BYD متقدمة أن سعر سياراتها أرخص من بقية منافسيها، فهي تبيع 10 موديلات مشهورة تبدأ بسعر لا يقارن مع سيارات تسلا، حيث يبدأ سعر نماذج سيارة BYD الرخيصة من 10,000 دولار وصولا إلى الطراز الثالث سيدان التي تباع ب30,000 دولار. وهذا جعل شركة BYD
تبيع عددا أكبر بكثير من المركبات الأرخص في مجموعتها، عكس سيارة إيلون ماسك الذي كان يعتقد أنه يتعين عليه البدء نوعا ما بسيارة ذات أداء مثير لجذب الأشخاص المهتمين بالسيارات الكهربائية، ثم العمل على خفض السعر حتى تكون السيارات الكهربائية قادرة على المنافسة مع سيارات المحروقات. ولكن شركة BYD اختارت التنويع في موديلاتها حسب حاجة السوق، لأنه يوجد شريحة ضخمة لا تستطيع شراء السيارات الكهربائية بسبب ثمنها الباهظ. لذلك ركزت الشركة على إنتاج سيارات الأجرة والحافلات الرخيصة التي كانت تحتاج إلى الكثير من البطاريات، وهذا أدى بمرور الوقت إلى إنتاج بطاريات كهربائية أكثر لتلبية احتياجات السوق، وأدى تكدس البطاريات إلى انخفاض أسعار مركبات BYD. فتخيلوا أن متوسط سعر مركبات BYD قرابة 23,000 دولار، بينما متوسط سعر سيارة تسلا حوالي 45,000 دولار، وهذا تقريبا هو ضعف متوسط سعر سيارة BYD. وهذا يدفعنا للتساؤل: كيف تمكن الصينيون من إنتاج سيارة ذات مواصفات عالية وجودة محترمة بنصف سعر سيارة تسلا؟ والجواب يكمن في السبب الثالث لتفوق BYD، وهو الإنتاج الذاتي لقطاع المكونات للسيارات الكهربائية. وهذه الميزة تمنحها قدرة على بيع هذه المركبات بشكل أسهل وأسرع، كما تؤدي هذه الميزة إلى اكتساب المرونة والاستجابة السريعة اتجاه السوق أيضا. فمثلا لو ظهرت في السوق آلة جديدة تمكن من الاقتصاد في استهلاك طاقة البطاريات الكهربائية للسيارات، فسوف تدخلها شركة BYD مباشرة في شبكة إنتاجها المحلية. وإنتاج قطاع الغيار للسيارات محليا من الشركة نفسها يسهل خدمة العملاء، فهي طريقة رائعة للقول أنهم يصنعون الكثير من الأشياء التي تدخل في سياراتهم بأنفسهم. فلو تعطلت سيارتك وذهبت إلى أحد فروع BYD ستجد القطعة التي تحتاجها دون تأخير، بينما في بعض العلامات التجارية الأخرى يمكن أن تواجه مشاكل من هذه الناحية، لأنه عادة ما يشتري صانع السيارات معظم المكونات من الموردين مثل بوش وكونتيننتال وAPT. فتخيلوا معي أن شركة فولكسفاغن الألمانية تصنع 35% من مكونات سياراتها الكهربائية، كما تصنع تسلا في الوقت نفسه 68% من الأجزاء التي تدخل في سياراتها المصنوعة في أمريكا، بينما تصنع شركة BYD 75% من الأجزاء التي تدخل في صناعة سياراتها. وهذا العامل الأكثر أهمية، لأن شركة BYD هي الشركة الوحيدة التي تنتج جميع بطارياتها داخليا، وهذا كان ذا أهمية كبيرة خلال الوباء عندما كانت سلاسل التوريد في حالة من الفوضى تماما بالنسبة للصناعة، لأنه في تلك الفترة تعطلت عملية التصدير والتوريد وأغلقت العديد من المصانع أبوابها، ما جعل الحصول على البطاريات الكهربائية صعبا بالنسبة للشركات المنافسة. وحقيقة أن شركة BYD كانت تتحكم في مصيرها أعطتها دفعة كبيرة بالنسبة لبقية الصناعات، وخاصة فيما يتعلق بالبطاريات. فهذه الشركة تعمل في مجال البطاريات منذ التسعينات، وترمز BYD في الواقع إلى بناء أحلامك Build Your Dream. وقد بدأت في عام 1995 كشركة بطاريات، فهي تصنع بطاريات قابلة لإعادة الشحن لهواتف المحملة والمنتجات الإلكترونية الأخرى. ثم دخلت الشركة في مجال صناعة السيارات في عام 2003، حيث ساعدت في تصنيع البطاريات الخاصة بها والمكونات الأخرى على تقليل الكثير من التكاليف، الأمر الذي جذب بعض المستثمرين الكبار مثل وارن باف رابع أغنى رجل في العالم، حيث قدم إلى بكين في إحدى سفرياته رفقة بيل غيتس إلى عرض ترويجي لBYD. وحينها أعرب بيل غيتس عن دهشته من جودة تلك السيارة، وكان وارن باف واحدا من أكبر المستثمرين الأوائل في شركة BYD من خلال شركته بروكشير هيثوي. كما أن تقنية البطارية المنتجة ذاتيا قد تمنح شركة BYD أيضا ميزة تكنولوجية لا تتوفر لمنافسيها، حيث تستخدم هذه البطارية فوسفور حديد الليثيوم الذي لا يعد أرخص من البطاريات الأخرى فحسب،
بل يتم تعبئته أيضا بشكل أكثر إحكاما، ما يجعلها سريعة الشحن وتخزن مقدارا من الطاقة أعلى من بقية البطاريات المنافسة لها. كما تجدر الإشارة أن الكيمياء هي الخبرة الأساسية لمؤسس شركة BYD وانغ تشونغ فو، وهو كيميائي من خلال التدريب ومهندس كذلك، وهذا أعطاه بعد نظر لتطوير شركته التي تعتمد على البطاريات الكهربائية بشكل أساسي، عكس أغلب رجال الأعمال المنافسين الذين ينحدرون من أسواق المال والأعمال وليس من البحث العلمي والكيمياء. وهو بعيد كل البعد عن المديرين التنفيذيين الذين نعهدهم والذين يكونون أكثر بهرجة، فهو يتميز بالبساطة حتى في طريقة لباسه. والسؤال الذي يطرح نفسه بعد كل هذه المعلومات: هل بإمكان BYD أن تصبح واحدة من أكبر شركات تصنيع السيارات في العالم؟ صحيح أنها تفوقت على تسلا في مستوى بيع السيارات الكهربائية وهي الأولى عالميا، ولكن هل يمكنها البقاء في هذا المستوى، خاصة بعد دخول الشركات التقليدية لصناعة السيارات غمار إنتاج السيارات الكهربائية؟ وإجابة على هذا السؤال، قامت BYD بعد 21 عام من العمل في السوق الصينية بشكل أساسي بالخروج خارج الصين والانتشار في عدة دول في كل قارات العالم، وإطلاق المزيد من سيارات الركاب في الأسواق العالمية بما في ذلك الشرق الأوسط وجنوب آسيا وأوروبا. ولا يزال ينظر إلى شركة BYD بأنها وافد جديد على الأسواق العالمية. صحيح أن حجم المساهمة أخذ في الارتفاع، ولكنه لا يزال صغيرا على الرغم من أنه خلال 3 سنوات أصبحت BYD واحدة من أكثر السيارات مبيعاً للمركبات الكهربائية في أسواق مثل تايلاند، البرازيل وأستراليا. وهذا يحرك فينا الفضول: فهل أن BYD قادرة على النمو بسرعة في بعض هذه الأسواق الجديدة التي دخلتها حيث لا يعرف عنها المستهلكون أي شيء تقريبا؟ لهذا نرى شركة BYD أصبحت تركز اليوم على الوعي بعلامتها التجارية وتعريف الناس بهذه الشركة العملاقة، والتي يرجح عديد الخبراء أن تبتلع سوق السيارات الكهربائية بالكامل في السنوات القادمة، لأنها ذات جودة عالية وبأسعار منافسة. ولهذا لن يدخر الاتحاد الأوروبي أي جهد مع الولايات المتحدة الأمريكية في فرض أداءات جمركية على كل السيارات الكهربائية الصينية بما فيها BYD، لأن الشركات الغربية غير قادرة على المنافسة. ولهذا يوجد توجه حديث لدعم السيارات الكهربائية في أوروبا وأمريكا من حكومات تلك البلدان، وحتى أن نجحوا في هذا فهم غير قادرون على المنافسة مع الصين. فإلى حد الآن يقوم صانعو السيارات الصينيون بتصدير المزيد من سياراتهم الكهربائية إلى أوروبا، لأن هذه السيارات يتم إنتاجها في الصين، لذا فإن تكاليف الإنتاج منخفضة جدا، ما جعل المنافسة في صالح الصين مقابل الأوروبيين، وهو ما كان مقلقا للغاية لصناعة السيارات الأوروبية. لهذا تم رفع الضريبة لعدة موديلات من السيارات الكهربائية في أمريكا لتبلغ 100%. أعرف أنك عزيزي المتابع متفاجئ كيف أمريكا راعي الرأسمالية في العالم والتي تدعم التجارة الحرة تقوم بخطوات حمائية، والجواب يكمن في أنه لطالما كانت السلع الغربية تباع مقابل السلع الأخرى فالغرب سيدعم التجارة الحرة. أما إذا كان الغرب غير قادر على المنافسة بشكل نزيه فهو يلتجئ إلى هذا النوع من السياسات التشريعية المقيدة لحرية التجارة. بالتالي تبقى للشركات الصينية طريق وحيدة لتحقيق مزيد الأرباح عبر زيادة كمية الإنتاج محليا، لأن السوق الصيني يمثل تقريبا 20% من السوق الاستهلاكية في العالم، فكما نعلم الصين 1.5 مليار نسمة. كما يفكر رئيس شركة BYD في بناء مصانع له في أوروبا من أجل الالتفاف على الأداءات الجمركية المرتفعة. وفي هذا السياق توقع خبراء السيارات أن عمالقة صناعة السيارات مثل جنرال موتورز وفولكس فاجن أو تويوتا سوف تلحق بشركة تسلا في السيارات الكهربائية، وربما حينها لن تكون BYD على عرش هذه الصناعة. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. اشتركوا الآن في القناة وفعلوا زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد،
والجديد يأتيكم كل يوم ثلاثاء على الساعة 5 بعد الزوال بتوقيت غرينتش. كان معكم حمدي القروي، برنامجكم عرب شو بلس.